بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه خونا أمين بعث لي فيديو نتاع بيجو 407 HD 1.6 فيها صوت غريب شوية، صار له بعد ما خرج بها في الطريق وجرب فيها بعد ما ركب لها تيربو وركب لها. وأنا سمعت الفيديو والسيارة ولت تدخن شوية من الخلف، فيها شوية دخان أبيض. فما احتمالات موجودة، يعني ينجم يكون بوسوار نتاع الأربكة متكسر، ينجم يكون بوسوار، هذه حاجة الأولى. ينجم يكون بوسوار تكسر، وينجم يكون زاد العصفور اللي هو الكلبيتير تكسر، لأن الكاسونسات فيها مش بوسوار بركة، فيها بوسوار وعصافر، يعني فيها بوسوار وكلبيتيرات. ينجم يكون الكلبيتير فيه كيرولمون، زاد كيرولمون ينجم تكون واحدة منهم كسرت، أو الراس نتاع الكلبيتير تكسر من تالي من جهة السباب أو من جهة البوسوار، وينجم يكون البوسوار يعني تكونسة أو تكسر. هذه كل احتمالات، يعني نجم نقول نعطي فيها 80% كونها كلبيتير تكسر أو بوسوار تكسر، يعني هذا الاحتمال الأكبر. والباقي الاحتمالات هذوما كلها يعني احتمالات غير باش نفهم بهم الناس اللي كونه يعني ينجم يصير هذا ويصير هذا. انما الصوت اللي نسمع فيه توا هو الاكثر شيء، يعني الكلبيتير تكسر او البوسوار تكسر. والبوسوار وقت يتكسر يسبب في عدم حرقان المازوت فوق البيستون ويصير دخان، لان يولي البيستون هذاك يخدم ضعيف، يعني ما عادش يحرق المازوت بالضبط، يولي يخرج دخان ابيض من تالي من وراء كرهبه، يعني كانه انجكتير وكانه كذا. وهو يعني من جراك البوسوار يتكسر او الكلبيتير تكسرت او العصفور، احنا نقولوا العصفور في تونس اللي تكسر ذاك. والبوسوار وقت يتكسر يسبب في عدم حرقان المازوت فوق البيستون ويصير دخان، لان يولي البيستون هذاك يخدم ضعيف، يعني ما عادش يحرق المازوت بالضبط، يولي يخرج دخان ابيض من تالي من وراء كرهبه، يعني كانه انجكتير وكانه كذا. وهو يعني من جراك البوسوار يتكسر او الكلبيتير تكسرت او العصفور، احنا نقولوا العصفور في تونس اللي تكسر ذاك. تاع الكاسونسات يعني صورتها تو نوريكم بعد. ينجم يكون هذايا وقت يتكسر له التيربو، الزيت ضعف على لي بوسوار من فوق على البركان، يخليه يكسر البوسوار خاطر ما فيهاش، ولا ما عادش فيها زيت، ولا يخليها البركان يتاكل ويولي يعمل الصوت هذا الاحتمال الاول. البركان متاكل كما موجود هذه قدامكم تو في الصوره هذه موجود، يعني حاط عليه سمعه السيد في التصويره. ينجم يكون البركان متاكل من جراء اللي هو الزيت فرغ له من السياره وقت تكسر التربو. هذا الاحتمال الثاني ضمن زوج احتمالات يجوا الفوق يعني في الكلاس، ونجم سهلين خونا امين ينجم يحل الكاش سيباب من فوق وينحي الكاش بتاع الاربكام ويطل على البوسوار، يطل على الاربكامات. اذا كان يلقى فيهم يزير ولا متاكلين يكون الصوت غادي، كان ما يلقاش فيهم حتى يعني ما همش يزير، يعني ما همش متاكلين وما همش
ما فيهمش حتى شيء وقاعدين نضاف جد، معناتها المشكل في مكان آخر. الاحتمال الثالث كون الانجكتور متكونسي، يعني هذا مستبعد شوية لأنه ما يعملش الصوت هذا، يعني يعمل صوت آخر أغرب من هذا. ولكن اللي خلاني نشك في الانجكتور يعني شكي في الارباكام ولا البوسوار، هذا شك يعني أكبر من شكي في الانجكتور، لأن النجم يعمل يعني الانجكتور يعمل صوت آخر غير هذا، يعني مش بالضرورة يكون هذا. لازم تكون فما تاع بيستون عملت قماش، يعني كما موجود في الصورة تو قدامكم. هذه من جراء زاد كيف نقص الزيت ونزل بالفرصة على السيارة وقت هي في صعدة كبيرة أو في كذا، ويبدأ الموتور يعني تعب أو ماشي يعني كيلومتراج يعني نبدأ فات 150 ألف كيلومتر ولا حاجة، يقول لي ما عادش يتحمل الفرصة عليه كما الأول وعلى نقص الزيت. هذا احتمال آخر. توا أخويا أمين يلزمك تتدرج في التسطيح العطب. أولا زي ما فهمتك تشوف الليزر براكام وتشوف البوسوار، تتبعهم لبوسوار كعبة والليزر براكام، تشوفهم تكليم كان لقيت الليزر براكام والبوسوار فيهم حاجة معناتها الديفو يعني حد وغد. كان ما لقيتش وقتها باش تواصل أركب باش نحي الكلاس، يعني مش ناحية الكلاس، وكان ناحية الكلاس ممكن تلقى بيستون عاملة قماش ولا كذا. هذوما الموتورات ما يصلحوش يا أخويا أمين، يعني لو تصلح أنت خاسر فلوسك بالفرق. يعني هذا الموتورات إذا كان في سد لازم يتغير محركة أخرى، يعني محركات هذوما هذا النجم ننصحك به. إن شاء الله تلقاها يعني بوسوار أو أرباكام بركة، ما تلقاش حاجة اللي هي أكثر من هكاكا، وخبرني شو اللي لقيت بالضبط، وإن شاء الله الفيديو هذا ينفعك وينفع بعض الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Look.